كانت هذه اول مرة في حياته غيسرق بانكا. بغى يخلع دوك الناس وتيرا بالفردي في السقف ونزل عليه القبص. جبد كرونادا باش يحلها في فمو، صدق قطع التقشره اللي كان لابس على وجهه. رمى الصاك على الموظف وغوت عليه باش يعمرو بالفلوس. الموظف غفلو، برك برجليه على البوطونه ديال الانذار في الوقت اللي كان كيعمر الصاك بالفلوس، لكن عوض ما يمد ليه الصاك ليديه رماه ليه من فوق الزاج وحل فوق التريه. You did that on purpose. I swear I did. الشفار تعصب حيت كان كيخاف من البلايص اللي عاليه، زاد جعل وخلى الموظف هو اللي يطلع يجيب الصاك. تقاتل معاه حتى نزلوا للارض. البوليس كانوا déjà وصلوا وداروا بالبنكه، ما بقى عنده فين يهرب. شد واحد من اللي كانوا تما رهينه، ولكن من زهرو العوج طاح في هاد خونا اللي سميتو لوكاس. لوكاس كان يلاه خرج من الحبس من بعد ما سرق 14 البنكه. دوز 5 سنين هو كيتعلم الخياطة في الحبس، ومني خرج كان جمع شي بركة فيها 2000 دولار. الشريف كان كيتسناه على برا، كان باغي يستغلو باش يطلع grade في خدمته. واخا هكاك لوكاس ما خواش بيه، طلب من الشريف يوصلو حتى للبنكه. لكن فاش الشريف تحرك يشري شي حاجة باش يفطر، السرقة وقعت في ديك البنكه بالضبط. غيبان ليه لوكاس خارج مع الشفار. Okay, Lucas, I'm listening. Tell us what you want. I don't want anything. I'm the hostage. الشفار تستريسا حتى سخف وغيب. لوكاس بالزربه شدو باش ما يطيحش، كان مازال شاد ديك القنبوله في يديه. في الوقت اللي كان كيتقاتل معاه ورك على الفردي وتيرا في الهواء. هنا البوليس صحاب ليهم واش تيرا فيهم، ردوا عليهم وبدا القرطاس كيتشاير. بجوج بيهم تلاحوا وتخباو تحت الطوموبيل. لوكاس غوت عليه باش يسلم راسو، ولكن خونا راسو قاصح، بغى يخلعو، تيرا فوق راسو جابها في ال réservoir. مني سمعوا الصوت ديال هاد القرطاسه، الشريف عاود عطاهم اخر انذار. لوكاس مني لقى راسو حاصل حيد ليه الفردي باش هو اللي يتفاوض مع البوليس، ومن هني تيوري لهاد المبتدئ الشفار ديال بصح كيفاش خاصو يكون. First the guy's off the roof, then you unblock the street. جر الشفار معاه ودخلو للطوموبيل، ولكن المشكل ما سالاش هنا. الشفار طلع ما ساهلش واخا بوجادي. قال لي اعطيني الفردي الا بغيتيني نعطيك ال contact ديال الطوموبيل ولا نفرقع الزمر كامل. لوكاس استسلم ورد ليه ال pistolet، لكن يلاه كان باغي يديماري، الشفار قال ليه خليني انا ندوز لك ال vitesse. هنا هاد المكلخ تيرا ليه في رجليه. لوكاس بقى كيدور في عينيه وورك على l'accélérateur، الطوموبيل قلعات بحال الصاروخ، لكن لوكاس جاتو السخفه من القرطاسه اللي جاتو في رجليه، غيب وتكا على الشفار. الطوموبيل طارت ودخلت في واحد ال fossé، ولكن الزهر وقف معاهم والبوليس كاع ما شافوهم. جمعوا روسهم بجوج وخرجوا من تحت الطوموبيل. يلاه كيوقف داك الشفار البوجادي على رجليه، لوكاس دفعو بعصبيه ونزل كيخبط فيه. قال ليه دوزت 5 سنين في الحبس، خرجت منه يلاه ساعة هادي، ودابا بسببك رجعت مشارك معاك في السرقة د البنكه. لوكاس حلف عليه بلي غيسلمو للبوليس واخا يوقع اللي وقع، لكن مني سمع صوت الطوموبيلات ديال البوليس نزل راسو تخبى. شوية غيجر الشفار معاه direct للكوميساريه، لكن المفاجاة الشفار بدا كيمثل ودار راسو هو الضحيه. قال لهم بلي لوكاس هو اللي بزز عليه يسرق ديك البنكه، والمصيبة البوليس تيقوه. لوكاس بقى غير حال فمو مصدوم وما فهم والو. غينزل على واحد البوليسي بكروشيه ودخل بجوج اخرين وساقهم قدامو للباب. خرج وهرب وهز معاه الصاك ديال الفلوس. My money! Like و subscribe.